السلام عليكم. نحاولوا نشوفوا دابا المونتاج نيميرو 4. الوغ فهاد لو مونتاج هذا il s'agit d'un amplificateur d'instrumentation معروف. هاد الامبليفيكاتور وكيتعطى بزاف ليكزامان ناسيونال وكيتعطى يعني مهم هاد المونتاج هذا. الوغ ديجا لامبليفيكاتور دانسترومونطاسيون كيف ما كتشوفوا كيتكون من ثلاثه ديال لي زامبليفيكاتور. دونك هذا غنسميه باغ اكزومبل لامبليفيكاتور نيميرو 1، هذا لامبليفيكاتور نيميرو 2 وهذا لامبليفيكاتور نيميرو 3. الوغ الملاحظه الثانيه هو انه on remarque que tous les amplificateurs 1 2 3 fonctionnent en mode linéaire ou bien en régime linéaire. علاش؟ ها هو لاحظوا معايا، ناخذ هاد لا كولور، شوف معايا هنا لا سورتي ديال لامبليفيكاتور نيميرو 1 ها هي البلوس، ياك هي فين كتبين هنا البلوس، ها هي بيان سور راجع للموان. لامبليفيكاتور نيميرو 2 لا سورتي ديالو البلوس حتى هي ها هي راجع للموان، دونك هذا الي لينيير. و لامبليفيكاتور نيميرو 3 اللي لا سورتي ديالو هي في اس حتى لا سورتي ديالو بيان سور حتى هي راجع للموان. دونك لي 3 عندنا اون كونتر رياكسيون نيجاتيف pour les 3 amplificateurs. Donc les 3 amplificateurs fonctionnent en régime linéaire. Très bien. نشوفوا دابا لا كيسيون نيميرو 1. شنو قالت لا كيسيون الاولى؟ alors ديجا نحيدو هادشي بعدا. alors la question numéro 1 قال لك هنايا déterminer la relation donnant VAB en fonction de V1, V2, R2, R3. Donc la relation ما بين VAB et ما بين V1 ما بين V2 ما بين R2 ما بين R2 ما بين R3 صافي. لاحظوا معايا بالنسبه لهاد لا كيسيون رقم واحد نقدر نخرجها بدو ميثود. انا غندير لا ميثود نيميرو 1 اللي كتبان لي اللي بانت لي انا، نقدر تبان لك انت اون اوتر ميثود. لاحظ معايا لا ميثود اللي غنخدم بها انا وهي عندي واحد لاماي، بانت لي واحد لاماي اللي من خلالها متفقين واحد لاماي، ملي كنقول مايل يعني من الماس للماس، من بوين ترجع للميم بوين. هاد لامايل هادي مجموعين فيها لي 3 بارامتر اللي هما كيقلبوا عليهم متفقين. الوغ دابا شنو غندير هنا؟ شوفوا معايا. لاحظوا معايا غنجي هنا غنجي لهاد لامبليفيكاتور نيميرو 1. هذا شنو هو؟ هذا هو ايبسيلون ديالو، ياك اش غنسمي هذا؟ مثلا غنسميه ايبسيلون 1، يعني ايبسيلون ديال لامبليفيكاتور 1. نمشي دابا لامبليفيكاتور نيميرو 2، ها ايبسيلون ديالو هو هذا، ها هو ايبسيلون نيميرو 2. دونك هذا 2 هادي. دونك ايبسيلون 2 شنو ايبسيلون 2؟ هي بيان سور لا طونسيون دي ديفيرونس بور لامبلي نيميرو 2. وغنجي بيان سور لا طونسيون. لاحظوا معايا هنا كاينه لا ريزيستانس R3، ياك هذه لا ريزيستانس R3 او بور ندير لا ريزيستانس R3 او بور ندير R3 غيكون واحد لا طونسيون. وكاين هاد لا طونسيون طرح لي واحد لا كيسيون غتقول لي واش لا فلاش غتكون طالعه الفوق ولا غتكون نازله لتحت. خذ اللي بغيتي، خذ انت اللي بغيتي، ما كاينش مشكل. الوغ انا غادي نخليها باغ اكزومبل، يلا ناخذها مثلا طالعه الفوق. لاحظوا معايا لا طونسيون غتكون طالعه الفوق. هاد لا طونسيون واش غنسميها؟ هاد لا طونسيون غنسميها U3 باغ اكزومبل. هاد لا طونسيون غنسميها U3 صافي. يلا لاحظوا معايا دابا غناخذ واحد لامايل. فين لامايل اللي غناخذ دابا؟ غناخذ هاد لامايل انا، هادي بانت لي هاد لامايل مزيانه. فوالا هاد لامايل اللي غنخدم بها انا صافين. ملي كنقول ماي يعني بديت من هاد البوين اكس ورجعت للميم بوين. الوغ ملي كناخذ لامايل اوتوماتيكمون اش غيخصني دابا؟ غيخصني واحد لو سونس اربيترير. ناخذ مثلا لو سونس بوزيتيف، هذا كيتسمى لو سونس بوزيتيف والعكس كيتسمى لو سونس نيجاتيف. لو سونس اورير هذا لو سونس اورير وهذا لو سونس اونتي اورير. يلا نبداو. شنو هي اول طونسيون غنتلاقى معها؟ نتلاقى مع طونسيون في 1. دونك غنكتب في 1. دونك مشيت شوف معايا طونسيون في 1 انا مشيت مع متفقين، مشيت مع لا فلاش. الوغ مسحت لامايل باش تبان لكم مزيان. لاحظ معايا اول حاجه هو انني مشيت مع هاد لا طونسيون هادي، مشيت مع في 1 مشيت معاها دونك زائد في 1. من بعد شوف تعاكست مع ايبسيلون 2، هي تعاكست مع ايبسيلون 2 دونك موان ايبسيلون 2. من بعد هنا ما كاين والو، هنا ما كاين والو. شوف مشيت مع U3 دونك زائد U3 ميم سونس. من بعد هنا ما كاين والو، مشيت مع ايبسيلون 1 ما تعاكستش معاه دونك بلس ايبسيلون 1. من بعد هنا كاين زيرو وهنا دابا تعاكست مع في 2 موان في 2. وبيان سور رجعت للنقطه ديالي دونك هادشي كامل ايكال زيرو. الوغ اش كنعرفوا حنايا؟ كنعرفوا بان لي زامبليفيكاتور ديالنا سون
sont des amplificateurs supposés parfaits. Un amplificateur parfait قلنا يعني إبسيلون ديالو إيكال à 0. يعني إبسيلون 1 إيكال à 0 و إبسيلون 2 إيكال à 0. دونك كتبقى لي شحال؟ كتبقى لي V1 moins V2 plus U3 إيكال à 0. متفقين؟ دونك هادشي اللي غيبقى لي هنا. ولكن اش باغي انا راه باغي في ا بي بدلاله في 1 و في 2. يعني هاد U3 ما عندي ما نبقى ندير بها. هاد U3 خاصني نحاول متفقين؟ خاصني نحاول نبعدها عليا. غنجي هنا غيبان لي واحد الديفيزور. ها لاحظ معايا. نورمالمون اش خاصني U3 نعوضها باش نعوضها بفي ا بي. متفقين؟ هاي نعوضها بفي ا بي. الوغ غندير واحد لاماي اخرى. ها لاماي اللي غنخدم بها دابا انايا هادي تحت شي بعدا. هيا عندي واحد لاماي جديده هنا. ها واحد لاماي شوف هاد لاماي هادي. هاد لاماي اللي جامع ليا في ا بي وجامع ليا هاد الطونسيون اللي قبيله سميتها اش اللي سميتها يو 3 اللي اصلا باغي نتخلص منها انا. دونك غنشد هاد لامايل هادي وندير لها واحد الزوم غنرسمها هنايا. عارفين؟ الو اش عندي هنا؟ عندي هنا البوين بي كيف ما كاين تما غنحط هادشي كيف ما هو كاين هنايا. من بعد البوين بي كاينه ار 2 هاي ار 2 مورا ار 2 كاينه ار 3 مورا ار 3 كاينه ار 2 وهنا كاينه ا. عارفين؟ وهذا الطونسيون هذا وما سموه في ا بي. عارفين؟ طونسيون دو ديفيرونس ولا فلاش كيشوف ا. هادي سي لا ريزيستانس ار 2 هادي سي لا ريزيستانس ار 2 وهادي سي لا ريزيستانس ار 3 ياك. لا فلاش اللي درنا قبيله فين اعتبرناها طالعه الفوق ياك ولا لا؟ شوف تعتبروا طالعه الفوق ولا نزلت ما كاينش مشكل. بلو هادي درنا سمينا او 3 ياك ولا لا؟ الوغ اش غندير دابا؟ غنجي وغادي نبسط مزيان هاد متفقين هاد لامايل هادي ونرد على التشكل. شوف هادي راه اونسيري مع هادي اونسيري مع هادي. علاش؟ حيت هاد الكورون اللي كاين هنا شوف هاد لو كورون اي موان هذا هو الكورون اي موان ياك. شحال كيساوي هذا؟ كيساوي زيرو. وشحال كيساوي هاد الكورون هذا؟ تا هو اي موان ايكال زيرو. علاش لو كورون اي موان ايكال زيرو؟ حيت حنا عارفين بانه ملي كيكون عندي ان اومبلي اوبيراسيونيل بارفي في بلس ايكال في موان يعني ايبسيلون ايكال زيرو و اي بلس ايكال اي موان ايكال زيرو. صافي. بمعنى اخر بويسكو هاد اي موان ايكال زيرو غتكون هاد لا ريزيستانس ار 2 اون سيري مع ار 3 و بويسكو هاد اي موان الاخر تا هو ايكال زيرو غتكون ار 3 اون سيري مع ار 2. يعني كاملين غيكونوا اون سيري. صافي. اون سيري نقدر نحطهم على هاد الشكل باش يبان ليا الديفيزور دو طونسيون. الوغ شنو هو الطونسيون هذا؟ هاد الطونسيون بيان سور غيبقى هو في ا بي وهاد النقطه غتبقى هي بي وهاد النقطه غتبقى هي ا. مزيان. الوغ فين هو الطونسيون اي 3 اللي كنقلب عليه انا؟ هادي شنو هي هادي؟ هادي سي لا ريزيستانس ار 2 هادي حتى هي سي لا ريزيستانس ار 2 وهادي سي لا ريزيستانس ار 3. عارفين؟ راه شوف معايا هنا درت كافئ. راه هاد لو شيما هي هاد لو شيما. فين اي 3؟ اي 3 جات او بورن دو ار 3. اي 3 جات هنا او بورن دو ار 3. ها اي 3. الوغ دابا بغيت اي 3 بدلاله في ا بي اش غنستعمل؟ غنستعمل الديفيزور. الوغ دابا يلاه نجيو هنا ناخذ شي كولور اخرى. الوغ دابا في هاد لو كا شنو هي اي 3 شنو هي؟ بيان سور درنا الديفيزور. كتاخذ لا ريزيستانس اللي حدا اي 3 اللي هي ار 3 وكتضربها في الطونسيون توتال اللي هو في ا بي. مي اتونسيون هنا غنحبس. هنا ما يمكنش نستعمل الديفيزور. خاص يكون عندي الطونسيون توتال ديالي ياك مع الطونسيون اليمونتير اللي كنقلب عليه ميم سونس. ما يمكنش هذا واحد طالع وواحد نازل ونابليكي الديفيزور. ضروري خاصني نقلب يا اما في ا بي يا اما اي 3. اش قلت لكم انايا؟ حط لافلاش كيف ما بغيتي. دونك مزيان القضيه ملي درتها انا تعمدت نديرها باش نرجع دابا جوج حوايج. شوف ما يمكنش تخلي هاد لا سيتوياسيون ما يمكنش تخلي هذا نازل وهذا طالع. عارفين؟ ضروري اما يكونوا طالعين بجوج فيغ لو او بيان لي دو فيغ لو با. عارفين؟ دونك نقلب اللي بغيتي. انا نقلب مثلا نخلي 3 كنقلب عليها بلا ما نقلبها نخليها. عارفين؟ ونقلب في اب. دونك الشكل كي غيولي على هذا الشكل. ها هو لاحظوا معايا غيولي عندي بحال هذا الشكل هذا. ريزيستانس لاحظ معايا. شوف في اب بي كانت لتحت قبيله ياك. انا نقلبها تولي عندي شحال موان في اب بي. صافي. حيت في الاول كنديرها بحال هكا وكان سميتها في اب بي. الا انت لا فلاش طلعتها الفوق الا لا فلاش طلعت الفوق اوتوماتيكمون كتزيد واحد الموان. سي سامبل. هنا بيان سور عندي لا ريزيستانس ار 2 هنا عندي لا ريزيستانس ار 2 وهنا عندي لا ريزيستانس ار 3
وهنا فين كاينه U3 ديالي متفقين هذه R3 هذه. الوغ دابا واش ممكن ابليكي ديفيزور؟ اي يا سيدي ممكن ابليكي ديفيزور. علاش؟ حيت الطونسيون توتال متفقين لا فلاش يعني لو سونس تاع الطونسيون توتال مع الطونسيون ا شيرشي متفقين عندهم ميم سونس. واحد معايا هذه طالعه الفوق والاخرى هي طالعه الفوق. دونك دابا شنو U3 دونك دابا جو بو فاسيلمون ابليكي لو ديفيزور دو طونسيون. U3 غناخذ لا ريزيستانس اللي حدا U3 اللي هي R3 ياك وغنضربها في الطونسيون توتال اللي هو موان في ا بي وغنقسمها على المجموع ديال لي ريزيستانس يعني R2 زائد R3 زائد R2 يعني R2 زائد R3 زائد R2. دونك دابا شنو هي U3 اللي كنقلب عليها انا اللي كتهمني انا؟ لاحظ معايا واهم حاجه من هادشي كامل هو ان U3 لقيتها بدرجه في ا بي دونك هي ناقص نخرجها هنا ناقص R3 في ا بي R2 زائد R2 هما جوج R2 و بيان سور بلس R3. بيان سور حنا فين؟ حنا باقيين غير في لا كيسيون رقم 1. لا كيسيون نيميرو 1 خاصني في ا بي بدلاله في 1 و في 2 دونك دابا غنمشي نخرج في ا بي انا اللي كنقلب على هذه ها اللي كتهمني انا هي في ا بي. دونك جبت دابا في ا بي شنو هي في ا بي من هنا؟ نيشان في ا بي ايكال فوالا غتبقى عندي شحال؟ شوف هادشي غيطلع الفوق ياك غتولي عندي هي 2 R2 بلس R3 ياك على ناقص R3 اشنو U3 صافي. سي سامبل القضيه ممكن ديروها سي سامبل هذا غير داكشي ديال التاسع التبسيط والنشر. الو بغيتي هادي غتشد هادي غتضربها في هادي ها هو غتشد لاحظ معايا غتشد هادي غتضربها في U3 وتقسم على ناقص R3. اش اللي درت؟ شديت جوج R2 زائد R3 ضربتها في U3 ها هي ضربتها في U3 دايره U3 وقسمتها على ناقص R3. دونك هاد الريزولطا نحطه هنايا دونك في ا بي ايكال ناقص R3 باردون نشوف واش كاين تما R3 voilà égale à moins 2 R2 plus R3 là R3 في U3 باردون خاصني نشوف تما لو بلس U3. دابا غنمشي نعوض غنعوض U3 بداكشي اللي لقيت انا قبيله متفقين. غنرجع هنا متفقين في الصفحه رقم 1. الوغ فين هي دابا U3 هاي كنا لقينا هنا كنا لقينا ها كنا لقينا هادشي ياك ولا لا؟ نجيو دابا هنا شنو هي U3 دابا؟ U3 هي شوف U3 غنخليها في بلاصتها هاد في 2 غندوزها لهاد الجهه غتولي عندي هي في 2 موان في 2 غندوزها للجهه الاخرى غتولي هي في 2 و في 1 غندوزها حتى هي لهاد الجهه غتولي موان في 1 يعني U3 هي في 2 موان في 1. دونك غنجيو هنا دابا لا غتبقى عندي هنا موان 2 R2 زائد R3 على R3 وشنو U3 U3 بيناها بانها هي V2 ناقص V1 دونك هنا V2 موان V1 هذيك ناقص غندخلها عليه ما تبقى عندي شحال تولي عندي هي 2 R2 بلس R3 لو تو سور R3 وهاد الموا ملي غتحيد غنتفقين باردون ما خصنيش نحيدها من هنا هاد الموا غادي نقلب هاد الجوج غتولي عندي هي V1 موان V2 وهذه هي في ا بي اللي كيقلبوا عليها. هذا هو لا كيسيون رقم 1 نتاكدوا منها واش هادشي جاوبني عليه ولا لا. لاحظ معايا بغينا في ا بي بدلاله في 1 و في 2 بدلاله في 1 و بدلاله في 2 et en fonction de R2 ها R2 كاين هنا en fonction de R3 ها R3 وها R3 دونك هذه هي الريزولتا. دونك هذه لا كيسيون الاولى صافي. ها هي لا كيسيون رقم 1. نشوفوا دابا لا كيسيون نيميرو 2. الوغ لا كيسيون نيميرو 2 شنو بغينا في لا كيسيون نيميرو 2؟ الوغ déterminer la relation donnant VS. alors بغينا VS exprimer VS en fonction de V1 V2 R2 R3 en fonction de V1 ou V2
ou R2 ou R3. D'accord? Donc نكتبوهم هنا la question numéro 2 VS en fonction de V1 V2 R2 R3. Très bien. Alors فين l'amplificateur ديالي هنايا هذا هو دابا لاحظ معايا انا بغيت في اس وفي اس هنايا في اس راه هي لا سورتي ديال لومبليفيكاتور رقم 3 اللي سميتو قبيله رقم 3 دونك هذا هو اللي غنخدم عليه. لي زومبليفيكاتور اللي قلنا سون دي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي دي زومبليوب صافي. الوغ ملي غنطلق من ان لو في ان لومبليفيكاتور اي بارفي ميم ان امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي يعني في بلس ايكال في موان ونمشيو دابا نقلبوا على في بلس ونقلبوا على في موان. الوغ في بلس في موان او لاحظ معايا هذا بيان سور هذا المونتاج كنا ديجا درناه و سيت ان سبستراكتور او غيبان لكم علاش. الوغ فين في بلس في بلس هو هذا الطونسيون هذا هاو عارفين في بلس هو هذا الطونسيون شاد من هذه النقطه ولا ماس ياك مزيان. فين هو في موان في موان بالنسبه ليا هو هذا ناخذوا بهذا الكولور هذا في موان هو هذا هو في موان من هذه النقطه هذه عارفين ولا ماس هذا هو في موان. الوغ دابا لاحظ معايا غنجي هنا ناخذ هاد الكولور. الوغ هاد في بلس شحال من جينيراتور كيخوي فيها ان سول جينيراتور هو شنو هو في ا. هاد النقطه راه هي في ا هو البوتونسيال في ا حيت نورمالمون هو لا ماس دونك هذه هي في ا. يعني في ا هو لو جينيراتور الوحيد اللي كيخوي في بلس. Donc un seul générateur automatiquement j'utilise H le diviseur de tension. Donc V plus c'est simple. غناخد la résistance هيا لاحظ معايا غناخد la résistance اللي حدا V plus اللي هي R1 وغنضربها في الطونسيون توتال اللي هو VA وغنقسمها على لا سوم دي ريزيستونس يعني R1 زائد R1 اللي هي 2R1. دونك R1 غتمشي مع R1 غتبقى لي هي VA sur 2. بغيت دابا في موان جي فاس هادشي فين في موان قلنا في موان هو هاد لو بوتونسيال هذا هو في موان هو هادشي هذا لا ماس. الوغ في موان شحال من جينيراتور كيخوي في موان ناخذ شي كولور اخرى ونقلبوا عليهم. او لاحظ معايا الجينيراتور الاول هو في اس بيان سور اش درناه في لي بارتي الاولين هو في اس الجينيراتور رقم 1 والجينيراتور الثاني هو الجينيراتور في بي عارفين هذا في بي. ما تبقاش تقني على في ا بي لا في ا بي لا ديفيرونس دو بوتونسيال انا كنقلب على لو بوتونسيال بارابور على ماس صافي وما باش كنخدم. دونك هذا هو البوتونسيال في بي. دونك عندي جوج عندي في بي وعندي في اس دونك غنستعمل سوبربوزيسيون. دونك اش غندير في سوبربوزيسيون سي سامبل ناخذ شي كولور اخرى باش تبان لكم مزيان. عندي في اس ار 1 هيا في اس فوا ار 1 plus VB R1 plus deuxième générateur اللي هو VB R1 على R1 زائد R1 على مجموع هادو على جوج R1 R1 زائد R1 هي 2 R1 الفوق غادي جو في فاكتوريزي باغ R1 غتبقى لي R1 فاكتور 2 VS plus VB على 2 R1 R1 غتمشي مع R1 غتبقى لي V moins هي VS plus VB دونك ها في موان وها في بلس. وانا ديجا عارف بان اش بان في بلس ايكال في موان. علاش في بلس ايكال في موان؟ حيت لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل الي بارفي. بمعنى اخر هاد الشيء اش غيساوي ليا؟ غيساوي في بلس غيساوي في ا سور 2 هادي سور 2 اتونسيون دافرين هنا راه في اس بلس في بي غتمشي ار 1 مع ار 1 ولكن جوج غتبقى جوج دافرين. دونك هاد في موان كنعرفو حنا في موان ايكال في بلس ايكال في ا سور 2 ياك غتمشي ليا اش دونك 2 غتمشي مع 2 غتبقى ليا اش غتبقى ليا في اس بلس في بي ايكال في ا. الوغ دابا شنو دابا في اف في هاد الحاله شناهي؟ في ا غنخليها في بلاصتها و في بي غندوزها لجهه الاخرى تولي هي موان في بي ياك. الوغ دابا سؤال في اس شنو هي في ا موان في بي؟ هي في ا بي صافي. في ا موان في بي هي في ا بي نورمالمون خصنا نسميوها يو ا بي هما سميوها في ا بي ماشي مشكل. الا قلت لك انا مثلا في بي ناقص في ا غتقول لي في بي ا. الا قلت لك في سي ناقص في دي غتقول لي في سي دي.
الا قلت لك في دي ناقص في او غتقول لي في دي او اكسيتيرا صافي. دونك انت لقيتي في اس اون فونكسيون دو. لقيتي لا كيسيون نيميرو 2 باقي ما كملناش لا كيسيون نيميرو 2. يلا لقينا دابا اش حنا راه بغينا في اس بدلاله في 1 و في 2 و ار 2 ار 3. انت يلا لقيتي في اس اون فونكسيون دو في ا بي ولكن ديجا لاحظ معايا راه عندك في ا بي بدا اون فونكسيون دو في 1 اون فونكسيون دو في 2. فاهم هذه غنسميها رقم واحد هذه غنسميها ريزولتا رقم واحد هذه جو في اكسبلواتي هاد لو ريزولتا هادي. الوغ نجيو دابا هنا ونكملو. الوغ اول حاجه غنحط شناهي في اس. اش لقيت انا لقيت بان في اس ايكالا في ا بي دايره في ا بي هادي. الوغ شنو في ا بي من اللي لقيتها هنايا هي دي في ا بي لقيتها هي 2 R2 plus R3 je crois على R3 خاصني نرجع تما فوا V1 moins V2 هادي في اس جو ريشي في الريزولتا هي هاديك صافي. دونك ها في اس اون فونكسيون هادي الريزولتا اللي كيقلبوا عليها. حنا كنا بغينا حنايا كانوا بغاو اش كنا بغينا في اس اون فونكسيون دو V1 V2 R2 R3. Donc, R2, R2, R3, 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 V1 en V2, V1 en V2. Donc, le résultat, il est juste. Ça fait. من بعد عطاوني هنايا لاحظ معايا وبالفعل نورمالمون راه هذه هي لا كيسيون شي لا كيسيون نيميرو 2 راه هي اللي لا كيسيون اللي كانت نورمالمون خاصها تعطى وهي شناهي نورمالمون شنو لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 2 اللي خصو يعطيك هو اصلا ديريكتومون يعني هاد لا كيسيون نيميرو 1 انا راه باغي يعاونك هنايا متفقين. بمعنى اخر خاص من الاول هو يقول لك لقى لي في اس بدلاله في 1 و في 2. بمعنى اخر لا سورتي بدا اون فونكسيون دي زونطري ديريكتومون ديال المونتاج. فين السورتي ديال المونتاج هي في اس وفين هما لي زونطري ديال المونتاج هما في 1 و في 2. يعني في اس اون فونكسيون دو في 1 و في 2 يعني لا كيسيون نيميرو 2 ولكن هو بغى يسهل عليك اش دار هو الى كريي واحد الطونسيون انترميديير ما بين لا سورتي وما بين لي زونطري. اشنو قال لك لقى لي في ا بي بدلاله في 2 و في 1 ولقى لي عاوتاني في ا بي بدلاله في اس وانت بوحدك ابري غتستنتج متفقين غتلقى واحد لو رابور ما بين في اس بويسكو بمعنى اخر شوف بويسكو في ا بي عندها علاقه ب في 1 و في 2 و في ا بي عندها علاقه ب في اس راه اوتوماتيكمون غادي تلقى واحد لا ريلاسيون ليون في اس ا في 1 اي ا في 1 اي ا في 2. Après, je nous dis que bien sûr, ce sont des applications numériques. ممكن تخدموهم نتوما. قال لك هنا on donne R2. Voilà, قال لك on donne R2 égale à 25 kΩ et on définit. قال لك on définit le coefficient d'amplification VS على V1 moins V2. Alors, إلا بغيتي تلقى دابا الكوفيسيون d'amplification في هذه الحالة شنو هو بالنسبة لي أنا؟ شنو قال لي هو؟ قال لي on définit le coefficient d'amplification. معروف الكوفيسيون d'amplification هو اللي كنا كنسميوه حنا AV. هو اللي كنا كنسميوه حنا لو gain en tension. شنو هو؟ لا سورتي اون فونكسيون على لي زونطري ياك بمعنى اخر هو في اس على هاد لو رابور على هاد لا ديفيرونس هادي. وقال لي ا في بالنسبه لي هو راه هي في اس على في 1 موان في 2 يعني بالنسبه لي انا شناهي راه هو جوج ار 2 بلس ار 3 على ار 3 صافي. هذا هو ا في داير ار 3 وهادي هي ار 3. غنعاود نكتب انا باش يبان لكم هي جوج 2 ار 2 plus R3 على R3 وهذه هي AV صافي. تري بيان. اش قال لي هو في هذا لو كا هذا عطاني او لاحظ معايا عطاني R3 وقال لي يحسب لي AV1 وعطاني R3 وقال لي يحسب لي AV2 صافي. هذه الفكره اللي عطاني. بمعنى اخر عندي ابليكاسيون نيميريك عندي R2 هو عطاني R2 ايكالا 25 كيلو اوم وخاصني نلقى انا اش خاصني نلقى انا ا في 1 ونلقى ا في 2. بمعنى اخر شوف معايا بمعنى اخر هادي صافي راه عندي هادي ار 2 راه عندي اي خاصني اش باش بور كو جو بويس كالكولي ا في 1 و ا في 2 اي خاصني ار 3 عطاني كلشي عرفت هو عطاني بيان سور كاع لي دوني عطاهم ليا. قال لي باش نحسب ا في 1 عطاني ار 3 ديال هادي الاولى
وعطاني غير 3 ديال هذا عارفين وغديروا نتوما بيان سور ابليكاسيون نيميريك. هاد لا كيسيون نيميرو 3 ما غاديش نجاوب عليها باسكو سي اون ابليكاسيون اللي هي نيميريك سي سامبل. غنعاودو نشوفوها. ها هو قال لك عطاك R2 وقال لك حسب لي AV1 pour R3 égale à 5556 ohms et calculer de même AV2 le gain en tension AV2 pour la résistance R3 égale à 505,1 ohms.